السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير دو سيمستر 3. دونك نكملو الكرياسيون مونيتير، سي ليبيزود رقم 7 بالنسبة ليكسبليكاسيون ديال البروسيسوس دو لا كرياسيون مونيتير. دونك غنكملو الكرياسيون مونيتير دي بونك كوميرسيال اللي كنا بديناه لا سيونس بريسيدونت ليبيزود اللي فات، وهضرنا على البروسيسوس دو كرياسيون مونيتير باغ لي بونك كوميرسيال ولا لي بونك دو سكون رون. قلنا بان لي بونك كوميرسيال كريي دو لا موني سكريبتورال دون 3 كا. الكا الاولى اون كا اون اكوردون دي كريدي ا كاركتير مونيتير اوز اجون نون بونكير، يعني ملي كيعطيو لي بونك كوميرسيال دي كريدي او كليون ديالهم مثلا لي زونتربريز ولا ميناج. دونك هنايا كتكون واحد لا كرياسيون مونيتير، يعني كنخدموا بديك لا فراز اللي قلنا لي كريدي فون لي ديبو. aussi les banques commerciales créent de la monnaie lorsqu'on finance le trésor public. Mais qui finance le trésor public, donc ici qui crée de la monnaie. Aussi, troisième cas, en échangeant de devises contre la monnaie nationale, et relation avec l'extérieur ou là, mais qui de le devise la monnaie nationale. Donc, nous avons situation initiale. خدمنا situation initiale de 0 مثلا en supposant بان système bancaire se limite à deux banques. المهم راه كنت درت لكم واحد لا بنك سنترال، المهم هذا ابري نخدموا به. دونك لا بنك ا، هاد لا بنك ا عنده توتال ديال الكريدي اوكترويي باغ لا بنك ا هو 1000، وديبو افي اللي فيه 1000. باغ كونطخ البنك بي توتال ديال الكريدي اللي كيعطي 500 وديبو افي اللي فيه 500. هادشي اللي كاين في لي بنك دابا ياك. دونك هذا بيلون، هذا لو بيلون دي بنك، هذا بيلون داكوغ. هادشي راه بيلون، هذا بيلون دو بنك ا، بيلون دو بنك بي. دونك اكتيف باسيف اكتيف باسيف. دونك لا ماس مونيتير هي اش؟ هنا عندنا ديبو افي موني سكريبتيرال، ديبو افي ديبو افي، يعني لا موني سكريبتيرال اللي هي لا ماس مونيتير على حساب هاد البيلون كونسوليدي ديالهم بجوج، يعني جمعناهم عطينا 1500 درهم، 1500 اونيتي. الكونتر بارتي ديال هاد لا ماس مونيتير هما لي كريدي، هما 1500 1500. البار دو مارشي، البار دو مارشي ديال البنك ا جوج على 3 وبنك بي واحد على، حيت سوبوزينا بانهم بوحدهم اللي كاينين في لو مارشي كي بارطاج لو مارشي، يعني لي كريدي هما 1500. يعني هاد لا بنك ا عنده 1000 ديال لي كريدي، دونك يعني كيمثل جوج على 3، يعني 1000 على 1500 جوج على 3. دونك عنده جوج على 3 باغ دو مارشي ديالو. باغ كونطخ داكشي اللي بقى واحد على 3 راه ديال البنك بي. دونك دابا nous supposons ici que les taux sont invariables, ما كيتغيروش، d'accord. donc ناخذوا situation الاولى كا واحد. دابا supposons que la banque A accorde un crédit de 300 à une entreprise, يعني واحد l'agent non financier ou l'agent non bancaire، واحد l'entreprise. donc en supposons هذه entreprise 1 تاع واحد l'entreprise 1. donc هاد l'opération غتكون عندها، المهم دابا حنا كنخدموا في لو كا ديال كرياسيون مونيتير دو لو كا دين سول بنك، بوي غندخلو دو بنك. دابا راه هادي cas de création monétaire. Donc, il y a un cas de création monétaire d'une seule banque. D'une seule banque. Puis, entre deux banques. Puis deux banques. Donc, une seule banque, puis deux banques. D'accord? Donc, d'abord, on va la banque A. هو البيلون ديال لا بنك هو هذا، هو ديجا عطا واحد الكريدي ديال 1000 والديبو افي اللي فيه 1000، عنده 1000 ديال الديبو ديال لي كليون ديالو. دونك سوبوزو بانه عطا واحد الكريدي واحد لونتربريز ب 300. دونك نشوفوا شنو يوقع للبيلون ديال البنك ا. بنك ا اكتيف باسيف. دونك الكريدي كانوا 1000، دونك شحال يتزادوا الكريدي؟ الكريدي اللي عطا غيتزادوا 300. هما لي كريدي غيولي الطوطال ديال الكريدي 1300.
ديبو افي كان عنده واحد 1000 ديال ديبو افي دونك راه لي كريدي فون لي ديبو يعني هاد الكريدي اللي عطي لهاد لونتربريز فين غادي يزيدها غادي يزيدها في لي ديبو افي يعني لي ديبو افي غيتزادوا 300 داكوغ بالنسبه للكونت ديال هذيك لونتربريز عند لا بنك دونك هنا ديبو ديالو ولا الكونت ديالو كونت اون بنك غادي يكون فيه 300 وهنا ديت انفير لا بنك حتى هي غتكون 300 هذا بالنسبه للبيلون ديال لونتربريز يعني هذا كيمثل لاكتيف حيت لا بنك وهذا كيمثل الباسيف يعني لي ديت داكوغ يعني هاد لوبيراسيون ديال لا كرياسيون مونيتير ديال 300 راه كرياسيون مونيتير يعني هاد 300 اونيتي ديال الكريدي اللي عطاها لا بنك لهاد لونتربريز راه زادت لينا لي كريدي ب 300 وزادت لينا لي ديبو افي ب 300 دونك شنو كنلاحظوا بان اليا اون كرياسيون مونيتير دو موني سكريبتورال ها زادت غير لا موني سكريبتورال دونك اليا une création monétaire de la monnaie scripturale de 300 يعني زادت 300 يعني هنا ici les crédits font le dépôt دونك شحال كانت لا ماس مونيتير قبل كانت لا ماس مونيتير قبل 1500 هي ديال ليكونومي ديال هاد ليكونومي اللي فيها كانت 1500 شنو تزادت واحد 300 اونيتي ديال لا موني سكريبتورال دونك غنزيدو 300 دونك شحال ولات لا ماس مونيتير 1300 1800 دونك شنو كتلاحظوا بان هاد الكريدي اللي عطات هاد لا بنك لهاد الاجون نون فينانسي ولا هاد لونتربريز هاد الكريدي ديال 300 راه هاد الكريدي زاد لي ديبو et donc une création monétaire de la monnaie scripturale de 300 c'est-à-dire une création monétaire ou l'augmentation de la quantité de la monnaie en circulation اللي هي ولات 1800 دونك دابا نشوفوا نكملوا كاجوج دابا فهمنا دابا supposons maintenant que cette l'entreprise remet un chèque de 150 à sa banque. Cette opération de rembourser a donné lieu aux écritures comptables suivantes. Et nous supposons que l'entreprise 1 a remis un chèque de 150 à sa banque. حطات واحد الشيك يعني بغات تخرج الفلوس حطات واحد الشيك ديال 150 دونك هاد لوبيراسيون عندها واحد ليفي على البيلون ديال لا بنك والبيلون ديال هذاك لونتربريز دونك شنو يوقع شوفوا بنك اكتيف باسيف دونك كانوا عندنا لي كريدي في هاد لا سيتياسيون هادي 1300 ها هما ولي ديبو افي تا هما كانوا 1300 حيت زدنا هادي دونك 1300 دونك شنو دارت خرجت واحد الشيك واحد 150 باغ شيك دونك يعني عاد تنقص ديبو افي ب 150 وحتى لي كريدي غينقصوا 150 ها هما ناقص هادي راه كيتسمى فويت خرجوا الفلوس دونك نقصوا 150 بالنسبه للبيلون ديال لونتربريز واحد اكتيف باسيف دونك الكونت اون بنك كان 300 دونك غينقص 150 تخرجوا واحد 150 ولي ديت envers la banque تنقص 150
شنو كتسمى هادي؟ هاد الغومبورسمون par chèque entraîne une baisse de la quantité de la monnaie en circulation. La monnaie scriptée نقصات. شنو كتسمى هادي؟ كتسمى une destruction de la masse monétaire. Donc ce remboursement a entraîné une baisse de la création, une baisse de la quantité de la monnaie en circulation, et donc une distraction monétaire. يعني كانت ام كتساوي 1800 نقصنا منها 150 دونك بقى لها كتساوي 1650. دونك باش تفهموا مزيان lorsque une banque accorde un crédit à un agent non bancaire ou là un agent non financier, donc la quantité de la monnaie en circulation dans l'économie augmente par le montant de crédit. Et dès que le montant باش عطات لا بونك الكريدي لواحد لونتربريز ولا واحد الاجون نون بونكير، راه بهذاك المونطون نفسه كيتزاد لا كونتيتي دو لا ماس مونيتير. حنا كنقولوا لي كريدي فون لي ديبو، ولكن لورسكو هذاك الاجون نون بونكير ولا هذاك لاجون نون فينونسي ولا هذاك لونتربريز روتير ولا رومبورسي ولا كيخرج الفلوس من لا بونك، دونك هنايا هاد لوبيراسيون دي اونترين واحد لا ديمينيسيون دو لا كونتيتي دو لا موني اون سيركيلاسيون، يعني ديستريكسيون monétaire. Donc l'extraction monétaire. Donc بلا ما نطول عليكم هذا الفيديو هذا on s'arrête ici. لا سيونس الجايه ليبيزود الجاي غنكمل لكم هذا الشيء. غنشوفوا دابا ابري في لا سيونس الجايه ندير لكم لا بارتي الجايه غندخل لكم لا بنك ا وندخل لكم لا بنك سنترال. شنو هو التاثير ديال هاد لا كرياسيون مونيتير ولا ديستريكسيون مونيتير عليهم هما؟ دونك غندخلهم لكم بجوج في لا سيونس الجايه. دونك جيسبر انكم استفدتوا. دونك لا سيونس الجايه جو في ايسيي باش نتيرميني هاد لا كرياسيون مونيتير باغ لي بنك كوميرسيال، باش يبقى لنا غير لا كرياسيون مونيتير باغ لو تريزور اللي ما فيهاش شي حاجه بزاف. اي ابري غندخلوا لهداك الشيء ديال لوفر دو لا موني، نهضروا على الديفيزور ou le multiplicateur de crédit, le réserve obligatoire, etc. Donc j'espère que vous avez tout. Au revoir.